السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا بالف خير. الله الوطن الملك، اللهم لك الحمد. البارح الفرحة الكبرى خوتي، اليوم سبحانه فرحانه، والبارح ناعسه فرحانه. اللهم لك الحمد، لان المغرب ديما مكبر بينا، المغرب ديما هاز بينا. اللهم لك الحمد. الاسود المغرب، الحمد لله. مبروك مبروك مبروك. درت هذا الفيديو باش نقول لكم بالف مبروك. انا عارفه ومتاكده ان جميع المغاربة في جميع الدول، اللي عايشين المغاربة في جميع الدول خارج المغرب، كلهم فرحانين، كلهم فرحانين البارح واليوم، وبيت فينا الفرحة في قلوبنا. علاش؟ كبرتوا بينا، هزيتوا بينا الراية القدام، غلبنا اسبانيا، غلبنا فرنسا، غلبنا الارجنتين. اللهم لك الحمد. ديما المغرب المرتبة الاولى، وديما غيبقى في المرتبة الاولى، وفين ما مشينا غادي ان شاء الله نكونوا في المرتبة الاولى. وال drapeau ليكم، ومبروك عليكم، مبروك عليكم، مبروك عليكم. وصورت معكم هذا الفيديو هذا باش نقول لكم الف مبروك اخوتي، لانكم كبرتوا بينا القدام وزيدتونا القدام، وشكرا لكم بزاف لانكم فرحتونا وزرعتوا في قلوبنا الفرحة. مبروك الاسود المغرب، اللهم لك الحمد. ديتو كاس العالم ديال الشباب. انا بصراحة اكثر من فرحانه، وكثر كثر كثر من فرحانه، اقسم بالله ما تحسوش بالفرحه اللي في قلبي. مبروك عليكم اخوتي، والله يسهل عليكم يا ربي، بان هذا البلد المغرب الحمد لله بلد عظيم وبلد كبير، وما شاء الله ليه شجاعة وليه قوة كبيرة. الحمد لله. اعتز ببلدي الكبير، واعتز ببلدي الكبير، واحب بلدي الكبير. والله العظيم اخوتي وشو شحال فرحانة، لان هزوا بينا ما شاء الله القدام وهزوا رايه المغرب، وقالوا الله الوطن الملك. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، لانكم هزيتوا بينا القدام. وشكرا لكم لانكم هزيتوا بينا القدام قدام الناس. كلشي فرحان، كلشي البارح طقوس، الحمد لله. طقوس فين ما مشيتي خارج المغرب كلشي الناس فرحانين، كلشي خارج كيغوت، كلشي كيشجع. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد يا خوتي، لانكم فرحتونا وزدتوا بينا القدام. شكرا لكم بزاف من هذا الفيديو، شكرا لكم بزاف. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. اقسم بالله البارح بقوة الفرحة، البارح كنت نصور معكم الفيديو ولكن ما ساعدنيش الوقت، لان تفرجت في الماتش حتى كمل اخوتي. واليوم قلت غادي نصور معكم هذا الفيديو هذا ونشارك معكم الفرحة اللي في قلبي اخوتي. وانا عارفاكم نتوما نفس الشيء، نتوما فرحانين، بغيتو غير تهضروا، بغيتو غير تغوتوا، بغيتو تخرجوا الزنقة وتغوتوا بقوة الفرحة وقوه المغاربة فرحونا. اللهم لك الحمد يا ربي، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. ان هذا البلد الكبير العزيز، انا احب بلدي، اقسم بالله العظيم احب بلدي وافتخر ببلدي الكبير هو المغرب. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، لانكم فرحتونا وكبرتوا بنا قدام جميع الدول. الحمد لله. وديما الراية المغربية هي اللي كتهز. الحمد لله يا ربي العالمين، الحمد لله يا ربي. تسهل عليهم وتزيدهم ان شاء الله، يزيدوا القدام ان شاء الله. والله يفرح جميع امه محمد المغربية. اللهم لك الحمد لانكم فرحتونا، وشكرا لكم بزاف. وانا متاكدة انكم نتوما فرحانين بحالي بزاف، وانا اللي حاسه بكم، لانكم علاش؟ لانكم دمكم مغربي وحنا مغاربة وكنفرحوا لبعضياتنا. والحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. البارح تهز كاس العالم، الحمد لله يا ربي، ديال الشباب، الحمد لله. باقيين صغار ولعابه كبار، اللهم لك الحمد يا ربي. يعني هاد اللعابه ان شاء الله غيزيدوا القدام. علاش؟ لانهم من الاول عطاو مزيان ولعابه كبار وافتخروا بهم. وشكرا لكم بزاف لانكم هزيتوا الراية المغربية وفرحتونا. الله يجعل ربي يفرحكم تتوما ويسهل عليكم يا ربي. ورا انا فرحانة بزاف اخوتي. اليوم خرجنا على الروتينات، خرجنا على الوصفات التجميلية، خرجنا على فيديوهات اللي مولفه كندير، ولكن انا اليوم بغيت نشارك معاكم هاد الفرحة ديالي ديال هاد النهار، بغيت نشارك معكم فرحتي ديال اليوم اخوتي. وشكرا لكم بزاف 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 لانكم فرحتونا، وشكرا لكم بزاف اخوتي لانكم زدتوا بينا القدام، وشكرا لكم بزاف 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 لانكم عطيتوا اكثر من الجهد ديالكم وهزيتوا بالرايه المغرب. انا اعتز ببلدي الكبير، بلدي العظيم، بلدي له قوة كبيرة ما شاء الله. الحمد لله يا ربي، لأن هذا هو بلدي المغرب. الحمد لله يا رب العالمين، الحمد لله يا رب العالمين. وإن شاء الله مازال نزيدوا القدام، ومازال إن شاء الله نعطيو أكثر من جهدنا ونزيدوا الاجتهاد ان شاء الله باش نزيدوا نكبروا بهذا البلد العظيم، هذا البلد الكبير. الحمد لله يا ربي العالمين، والله يسهل على جميع الناس واللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تحققها له. وفي الصراحة عييت ما نهضر، ولكن باقا ديك الفرحة في قلبي، باقا ديك الفرحة خوتي في قلبي، مازال ما بغاتش تبرد، والله ما بغات تبرد. انا البارح ما شاء الله مني شفت ما شاء الله يعني ربحوا، شفتهم ربحوا، يعني بغيت نخرج للزنقه ونغوت ونقول يعني ما لقيتش الجهد والله، ولكن فرحت في قلبي وفرحت في داري الحمد لله يا ربي. الله يسهل عليهم كاملين اخوتي، والله يفرح كل شيء اللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تفرحوا بيها. وفي الصراحة راه المغرب راه هز بينا بزاف بزاف بزاف، وشكرا لاسود المغرب، اللعابه الكبار ما شاء الله، يعني بواحد بواحد يستاهلوا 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 هاد النجاح، يستاهلوا والله العظيم، لان عطاو اكثر من جهدهم والتداريب وبزاف ديال الحوايج الحمد لله يا ربي، لانكم كبرتوا بينا وما شاء الله، وكبرتوا ببلادكم وهزيتوا رايات بلادكم الحمد لله يا ربي، الحمد لله لانكم زدتوا القدام، وشكرا لكم لانكم فرحتوا بلادنا، وكنحماق عليكم كاملين اخوتي. وفي الصراحة والله واخا دابا صورت معكم فيديو باقا ديك الفرحة في قلبي ما بغاش تبرد، تصوروا باقا ديك الفرحة في قلبي ما بغاش تبرد اخوتي، اقسم بالله العظيم، يعني باقا ديك الفرحة في القلب ديالي ما بغاش تهدى، يعني ما شاء الله الله يفرح كل واحد اخوتي. ولكن انا بصراحة ملي كنشوف بلادي كتزيد القدام وكنشوف بلادي كتعطي اكثر من جهدها انا كنفرح. علاش؟ لان هذيك بلادي الحمد لله، دزتنا في المغرب وكبرنا في المغرب الحمد لله، وعشنا في المغرب الحمد لله، يعني تتكون واحد النفس، تتكون واحد النفس ديالك كتهز على بلادك. وانا افتخر ببلادي وكنحمق على بلادي، والمغرب تحية للمغرب كبيرة بزاف، كنحيي المغرب من هذا الفيديو هذا، وبلادي اعتز به اقسم بالله العظيم. المغرب الحمد لله، مش نقول لكم انا بلادي كنحمق على بلادي وكنسطع على بلادي. علاش؟ ديما فرحانة الحمد لله، وعايشين الحمد لله في بلادنا بخير الحمد لله، والانسان ما ناقصو حتى شي خير الحمد لله يا ربي، وانسان عايش اللهم لك الحمد. وافتخر بهذا البلد الكبير، هذا البلد العزيز، ومبروك عليكم مبروك عليكم مبروك عليكم. صورت هذا الفيديو باش نقول لكم الف مبروك، باش يشوف هذا الفيديو العالم، الف مبروك للمغرب. وكنحماق على بلادي واعتز ببلدي الكبير العظيم الحمد لله يا ربي، لانكم فرحتونا وكبرتوا بينا وهزيتوا الراية المغرب الحمد لله، وكبرتوا بلادكم وهزيتوا رايه المغرب الحمد لله يا ربي، وديتوا كاس العالم ديال الشباب الحمد لله يا ربي. يعني هذا يعني كيبشر بالخير من هنا لقدام ان شاء الله، وانا متاكدة بان هذا البلد غادي يزيد لقدام ان شاء الله، هذا البلد غيزيد لقدام وغيزيد هذا البلد يطلع والحمد لله، وغيزيد هذا البلد يفرحنا وغيزيد هذا البلد يعطينا. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد اخوتي، لان اعتز ببلدي واحب بلدي، وغنزيدو اكثر من جهدنا باش نزيدو نطلعوا بالمغرب ونطلعوا بلادنا ونكبروا بلادنا ونديروا بلادنا هي المرتبة الاولى، والحمد لله يا ربي، الحمد لله الحمد لله الحمد لله، لانكم درتوا اكثر من جهدكم وفرحتوا المغرب كامل، فرح في جميع الدول خارج المغرب داخل الوطن، كلشي فرحان. كون شفتوا الطقوس البارح اخوتي، كون شفتوا الطقوس البارح برا في الزنقة خارج البلاد، كلشي خارج، كلشي فرحان، كلشي هز برايه المغرب ويفتخر ببلدهم الكبير، لانه هز بهم الحمد لله، وضربوا ما شاء الله، ضربوا معدل كبير الحمد لله. اللهم لك الحمد، لانكم هزيتوا بلادنا وفرحتونا وكبرتوا بينا. انا كنشكركم بزاف اخوتي المغاربة، كنشكركم بزاف لانكم ديما معليين بينا وديما مزيدين المغرب القدام، وباقي ان شاء الله غنزيدوا من العطاء ان شاء الله باش نكبروا بلادنا، نكبروا بيها الحمد لله، لان بلادنا زينة وبلادنا زوينة وفيها بزاف ديال الحوايج زوينين. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. وانا صورت معكم هذا الفيديو خارج على الوصفات لاني كنت شفتوا الفرحة اللي في قلبي، لان بلادي هز بيا الحمد لله يا ربي. هذاك الشيء علاش بغيت نصور معكم هذا الفيديو ونبين لكم شحال انا فرحانة، لان المغاربة ما شاء الله داو كاس العالم ديال الشباب. اللهم لك الحمد ومبروك عليكم لهذا الفيديو، والف الف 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 مبروك، لانكم تستاهلوا. وتستاهلوا اكثر، وان شاء الله باقي غتزيدوا القدام، وباقي ان شاء الله غنزيدوا القدام ونزيدوا نكبروا بلادنا، لان بلدنا كبير العظيم العزيز. اللهم لك الحمد واعتز ببلدي العزيز. وشكرا لكم بزاف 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 خوتنا الشباب اللي زدتوا بينا القدام وهزيتوا بالرايه المغرب. اللهم لك الحمد يا ربي يا ربي، اللهم لك الحمد. وشكرا لكم شكرا لكم شكرا لكم بزاف. وكنتمنى هذا الفيديو يشوفوه الناس، لان انا عارفه هاد الفرحة اللي في قلبي غتكونوا كتحسوا بها حتى نتوما كاملين اخوتي. وشكرا لكم لانكم هزيتوا بلادنا وكبرتوا بلادنا وزدتوا بلادنا القدام. شكرا لكم بزاف بزاف. وش نقول لكم، ما سخيتش نحبس الفيديو لان جاتني البكيه في الفرحة، ما سخيتش اخوتي نحبس الفيديو، والله ما سخيت بكم. علاش؟ لاني بغيت نشارك معكم فرحتي، ونشارك معكم هذه الفرحة اللي في قلبي نشاركها معكم. وش نقول لكم، مبروك عليكم بلاد المغرب، مبروك عليكم مبروك عليكم اسود المغرب. ما شاء الله زدتوا بينا القدام، كبرتوا بينا قدام جميع الدول، تهزات رايه المغرب الحمد لله، ودينا كاس العالم ديال 2025. ما باقي ان شاء الله، باقي العطاء، وباقي باقي باقي ان شاء الله غنزيدوا من العطاء. وشكرا لكم بزاف بزاف. الى اللقاء، الى فيديو جاي ان شاء الله مع وصفات التجميلية، وغنرجعوا الوصفات ديالنا، حيت انا فرحانة اليوم وقلت نشارك معكم التعاسة، نشارك معكم فرحه، نشارك معكم كل شيء. الحمد لله شاركت معكم فرحه ديال اليوم، وانا متاكدة ان المغاربة كلهم فرحانين وكلهم يعتزون ببلدهم العظيم. وشكرا لكم بزاف. الى اللقاء، الى فيديو جاي ان شاء الله. ومبروك عليكم اللعابه ديالنا الكبار الاسود المغرب، ترابو لكم. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، كبرتوا بينا الحمد لله يا ربي. الى اللقاء.